صحيتو يا الخاوه، صحيتو يا الخاوه. مش عارف شنو هو سام bip هذا، منين جا ال bip هذا؟ صح احتاج استبلع استبلع استبلع. خلاص voilà. جاني واحد ال bip هذا مش عارف شنو، enfin دوك عرفت واش. كيف حالكم؟ ها ça va شوية لاباس. لا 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 تطزطزي، إني رأيتكما معا. ترتوخة في ترتوخة، بخبوخة في بخبوخة. تمام. شوفوا هذا c'est un bijou، يا c'est un bijou، c'est un bijou consommable. والله غير كاطو جا من تالي خاوتي. شنو نضرب هذا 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 نحبو. كاين مقرطة. سبحان الله، سبحان الله وبحمده. دائما نقول حاجة والله انا ما نحبش واحد يكون كراش هكذا يجيب عفشه هكذا والتاويل ما كاش، كاش ما با واش تشرب، ما كاش ما با باش تمسحها. il faut tranquille مع اذا الاحداث تستنكز مستنكزه على اخره كالمبتدا والخبر بدون استثناء. تم تحبس. فكاين les Jeux Olympiques 2012 يقولها باللغة العربية الالعاب الاولمبية بي هذه بي، شوف ما في الاولمبية داروا حاجة عليها بي يا، بصح normalement c'est اولمبي puisque ي يرجع اسم مجرور ببي وعلامة جره الكسر ظاهر على اخره. بصح ما يشوفوش هذا الوقت، طبع برك طبع والله واحد ما يشوف، اعطيهم برك ياكلوا les informations à gauche à droite. اصبر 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 مسكين هاني جيت خلاص. ما شفتيش حتى واحد بعد كيف هيا شوف اللوغو هذا واش تدخل فيه. يا لهوي واحد بنا بنا بنا. سبحان الله. اللوغو شتو هذاك تاع قليرون تاع العصر. معليش c'est une télévision on peut critiquer، لانهم يضلوا يسبوا فيا، يضلوا يقولوا لي كدا وكدا وكدا، jamais برانشيت j'assume. هما قال il faut qu'ils assument. هذاك اللي كاتب سيون هنا في الكاسكيطه ديال العصر، واللي يقول لك ان شاء الله وربي وصحاب الله اكبر منا، اللي هما راهم في انجلترا على كل حال. شوفوا ال logo، ال logo 2012. دوك بلا ما تمرقوا تروحوا directement عند خوالكم، والله غير بلا ما تمرقوا، وتجيبوا لكم ولاد بلادنا يهضروا لكم بالدين الاسلام، ويهضروا لكم وقال ربك وما شاء الله وما تهضرش هكذا، ويقول لك الجهاد، وهما اللي راهم مع الشريعة الاسلامية، الشريعة الاسلامية باش يقضيو عليكم تماما. ما حبيتوش تاخذوا الراي تاع الجزائريين الاحرار، راكم تاخذوه في الراي نتاع الجزائريين اللي باعوا اصلهم، باعوا دينهم، باعوا كل ما لديهم في خاطر الصهيون. على بالكم على من راني نهضر، على صحاب الدبسة هذو، صحاب الدبسة والذين ينتمون إلى أوتبور ويتكلمون باسم الجزائر، دائما جنرالات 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 جنرالات، وهما يحتمل راهم يدعموا في الجنرالات، يعني خاصين عند الجنرالات باش يعملوا هذه الفوضى هذه باش حنايا نوليو نحبوا هاد الجنرالات. ولكن نحن c'est vrai عصبيين ومتسطيزين شوية هكذايا، mais tout de suite on se ressaisit، يعني نمرقوا بروحنا باللي. اذا نخليكم مع les Jeux olympiques هادو، le sigle ديالهم. هما يقولوا باللي لندر، ça veut dire Londres. Vous allez voir qu'il n'y a pas Londres du tout. ومن بعد مدوا une explication sur internet كيفاش لندر، كيفاش نقراو لندر. Vous allez voir que ça tient pas debout. D'autant plus que Londres راهي مكتوبة déjà في ال Z فتعس. شوفوا شوفوا، رغم كل هذا وهذا كله وبدون استثناء وبدون تلقل أو استمشان الحوادث العواصفية التي تنبز على كل كز من التشمار، هذا ممنوع من الصرف، ما نقدرش نعرفه parce que كاين des fois يكون ممنوع. شغل درك هاتيك الاعراب عنده couvre-feu، ما عندكش وين تعرف، ما عندك والله والله وتحوس ما يسلك غير الحرجر ويسمى، وانما ما يقدرش، ما يقدرلكش. لازم لك حاجة صحيحه، شغل مبتدا خبر كان واخواتها، parce que كاع الفاميليا يا جماعه، même النساب تقدر تدخلها، ماشي غير خاوتها وعمتها وباباها ويما، السلالة، جيران، النساب، même les parents éloignés يعني ولا par alliance تدخلهم معاك انا ويرجعوا كامل فاميليا وحده اللي تستيزوا العدو. رغم كل هذا وهذا كله منصوب على الجملة في آخره وفي أوسط الظواهر الناسلة للأبد، للأبد. دي تحيا الجزائر. ما أجمل هذا الاسم يا رب، أنا والله غادي يعجبني بزاف، والله العظيم يا خاوتي يعجبني بزاف هاد الجزائر، جزائرنا الحبيبة. كي نقول الجزائر عم بالكم أنا نشوف بوترتيخة ولا نشوف نزار ولا نشوف، والله العظيم، والله العظيم قسما عظما غير l'image اللي عندي c'est des hommes, des femmes, des enfants, même des gens âgés, joyeux, souriants. Et au-dessus de nous, Mustapha Ben Boulaïd, Ali Lapointe, Ahmed Zabana, Amirouche, etc. etc. هاي كي قلت حياة الجزائر، هاو ماش راني نخمم انا، هاو كيفاش نشوف. هذه هي الجزائر. إيه. يكون عندك ملك انت مثلا، je sais pas، يكون عندك ساعة Rolex ديالك ويلبسها الاخر، والاخر يوري فيها comme quoi هاي ديالو هكذا، وانت على بالك بلي هذيك هي ديالك، وتقول تحيا الساعة تاعي هذيك شابه، parce que على بالك بلي ديالك شابه وشريتها نتايا وتعبت عليها وجبتها، c'est que tu la trouves belle. Seulement, c'est l'autre qui la porte. Mais moi, je ne vois pas celui qui la porte. Je ne vois que la Rolex, que ma montre, ma belle montre. Je vois que mon Algérie. شبان وشابات طالعين وطلعات. يجي نهار هذا ولا غير يجي نهار يا خالتي، ولا غير يجي نهار نقضيو برك على l'extrémisme اللي قعرنا حنايا. C'est l'extrémisme، l'extrémisme هذا، surtout l'extrémisme religieux، هو اللي راهو يدعم في هاد الجنرالات وفي هاد. الحكام هادو وهاد المصايب هادو اللي راهم حاكمين الجزائر. تحبوا تتسقم، تحبوا يعيشوا في الهنا، تحبوا نحوزوهم. Ils sans rien faire, sans rien faire, sans faire le moins. نتفاهموا كلنا. شوفوا الجزائر كيفاش. هاي واش عليها فيديو. J'ai tellement de choses à dire. L'Occident, ils veulent pas. في la Méditerranée. قال لك هادو تاع التحت لازم نقضيو عليهم. يسمى ils ont pris شغل la CIA هكذايا، هادوك لازم يطوروا يطوروا يطوروا. mais حنا كون نلحقوهم في التطور، كون نفهموا كيما يفهموا هما. parce que فاهمين علينا فاهمين علينا. كون نلحقوهم في الفهامه نوليو نخدموا خير منهم، بالك كيما هما ولا خير منهم. Donc on va les concurrencer à l'échelle mondiale. Donc هما ماذا بيهم يحطوا لنا l'extrémisme والفوضى والشريعة باش ما parce que ما بهادو ما نلحقوا والو. هما في هكذا هكذا يخدموا، راهم ناجحين راهم ناجحين. هاي شوفوا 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 الزيون للابد. تحيا الجزائر، الاستبلاع التام، هذه فيها ما فيهاش هضره، والله ما فيها هضره، والخلود لشهدائنا الابرار.